مسكوني من بساط الريح، قال لي قوم، فبدي أنهض على قدمي ما أحسن يعني من الألم من كذا، فوقعت على الأرض. فإجا السجانين اثنين فأمسكوني من شعري وشحطوني للزنزانة. هذا المنظر أو الذكرى الأليمة هاي ما بنساها، لأني لحظة اللي جروني من شعري من البساط الريح للزنزانة كانت لحظات ألم رهيبة جدا. لا، كنت أستبعد الموت دائما. حافظ أسد بفعل عوامل القمع اللي كانت بإيده خلى الناس تتخيل أن المعتقلين السياسيين مجرمين. لما طلعنا من السجن الناس كانت ما حد يستجري يجي يسلم علينا، أو كان في عرف بين الناس إن يا أخي اعمل كل شيء بس لا تشتغل بالسياسة، وكأن السياسة كانت فعل حرام أو فعل آثم. اسمي حسن النيفي من منطقة منبج. اعتقلت عام 1986 بسبب الانتماء إلى حزب البعث جناح القيادة القومية، أو المتعارف عليه اصطلاحاً ببعث العراق. وتم الإخلاء عني سنة 2001، يعني مدة الاعتقال 15 سنة. لما اعتقلت كنت طالب في السنة الرابعة بكلية الآداب قسم اللغة العربية من جامعة حلب. وتم اقتيادي إلى فرع الأمن السياسي بمنطقة سليمانية في حلب. بدأ التحقيق من وصولي لفرع الأمن السياسي. المطلوب مني أني أنت تنتمي لحزب سياسي، هو بيسموه إني طبعا اليمين المشبوه بيطلقوا عليه. بدك تعترف وأيضا تعترف نظمت مين، وفي كليشة معروفة عند الأمن. ضلينا بفرع التحقيق فرع الأمن السياسي بحلب مدة 40 يوم. بعد 40 يوم انتهى التحقيق وتم نقلنا إلى سجن حلب المركزي. في مسألة عند الضباط هي بيركزوا عليها كتير، أن الضابط التحقيق كل ما أخذ كمية كبيرة من المعلومات من الموقوف هاي بترفعه درجة أمام أسياده، بمعنى أنه هو محقق ناجح بغض النظر عن الوسائل اللي يتبعها. وهذا اللي كنا نلمسه. لذلك أي موقوف آنذاك بهديك الفترة يمر لابد ما يمر على وسائل التعذيب كاملة. يعني حتى لما تقول له أنا أعترف أنا أنتمي إلى حزب سياسي ضد السلطة، هو يقول لك لا، ما بيصير، بدك تقول لي مين معك، مين نظمك. حتى لو قلت له فلان وفلان يقول لك لا، هذا لا يكفي. الفروج مثل ما بيسموها اصطلاحا، يعني هي عبارة عن عمود خشبي مرتفع عن الأرض بطريقة عرضية، يعلق عليه المعتقل من تحت أبطيه، وعادة يكون عاري.
هاي الطريقة بتخلي ثقل الجسم بيصير على منطقة تحت الإبطين. لما واحد يزيد عن الربع ساعة أو النصف ساعة فيحس إني بده ينشل تماما، صاب بحالة شلل أعصابه ما عاد تتحمل. دائما يعني الشيء اللي يعزي المعتقل انه هو ايمانه بالقضية اللي يحملها وبشرعية قضيته. انا انتمائي لحزب البعث هو التزاما مني بفكر الحزب وبتوجهه القومي. يعني خليني احكي شغلة دقيقة. الفكر القومي آنذاك كان إذا نظرنا للشرط التاريخي المحايث لتلك المرحلة، كان الفكر القومي هو اللي يستوعب تقريبا كل الحراك الوطني أو معظم الحراك الوطني آنذاك. وكنا ننظر أن حزب البعث بسوريا أو حزب السلطة نسميه في سوريا هو صحيح يعني يرفع شعارات البعث ولكن غير ملتزم على الإطلاق، هو سلطة. فمن الظلم فعلا أني نختزل فكر البعث بسلطة آل الأسد بسوريا. كنا دائما أصحاب الإيديولوجيات التقليدية يركزون على شعارات متخيلة، على أمنيات تخدم الخطاب الذي يتوجهون به إلى الجماهير، ولكن هذه الشعارات وهذه الخطابات لم تكن لها حوامل اجتماعية على أرض الواقع. باسم توحيد الأمة العربية وتحرير فلسطين انتهينا إلى مصادرة مثلا حق الشعب في الحرية، حق الشعب في الكرامة، انتهينا إلى مصادرة السياسة من المجتمع. حافظ أسد أصدر أول عفو بكانون أول سنة 1991 لما تم الإفراج عن حوالي 1900 معتقل تقريبا. هذا أول عفو. كنا آنذاك بسجن حلب المركزي شي 110 معتقلين، تم الإفراج عن الجميع باستثناء 18 واحد، يعني نحن 18 واحد كنا مستثنيين من العفو. بعد ذلك تم نقلنا إلى دمشق، إلى سجن عذراء. ما كنا عارفين ليش، يعني اجوا حملونا ونقلونا. لما وصلنا دمشق بسجن عذراء قالوا لنا اني جبناكم من حلب مشان نعرضكم على محكمة، حتى يقول للرأي العام الدولي وللمنظمات اني هي حاكمت المعتقلين. طبعا كان عنا علم مسبق ان الاحكام هي ليست من نتاج المحكمة، وانما تأتي من مكتب الأمن القومي وتصادق عليها المحكمة، ويقوم رئيس المحكمة فايز النوري بتلاوة هذا الحكم. المعيار الأساسي للحكم هو رأي الأمن. وجهت لي تهمتان. التهمة الأولى هي المادة 306 من قانون العقوبات المعطوفة على المادة 304. هذه المادة تقول كل فرد ينتمي إلى جمعية سياسية تهدف إلى قلب كيان الحكم من خلال الوسائل المذكورة في المادة 304. الوسائل المذكورة بالمادة 304 يقصد فيها الأسلحة النارية والمتفجرات والأسلحة الجرثومية والأدوات الحربية وما إلى ذلك. توجهنا لرئيس المحكمة آنذاك، سألنا إني يا سيادة القاضي نحن سجناء رأي، يعني لا نملك لا أسلحة متفجرات ولسنا مسلحين. قال لك إيش بدكم تسقطوا النظام؟
قلنا له نحن بالكلمة، سلاحنا الوحيد الكلمة. فقال بكل صفاقة الكلمة والبارود والرصاص هو شيء واحد. طبعا أنا أخذت 8 سنوات على هذه التهمة، تهمة مناهضة أهداف الثورة، و15 سنة الحد الأقصى على التهمة الأولى، صاروا 23 يعني. لكن حسب تخريجاتهم القانونية أني تدمج العقوبتان ويؤخذ بالأشد، فأخذوا بال15 سنة. فترة المحكمة هي مثل مرحلة تحدي على المستوى المعنوي. يعني كنا ندرك بقرارة أنفسنا أني ربما مواقفنا هاي ما راح تأثر على النظام ورح ناخذ أحكام قاسية، ولكن نعرف أني هي قضايا رمزية ورسائل موجهة للسوريين بأن هذا النظام على الرغم من عتوه، على الرغم من جبروته وإجرامه، ولكن ضروري أيضا أني تنوجد ناس دائما تقول له لا وتتحداه. حافظ الأسد يتعامل مع أعدائه على أنهم عدو بغض النظر عن التمييز بين الحامل الإيديولوجي. يعني حتى هناك ناس ينتمون إلى الطائفة التي ينتمي إليها حافظ الأسد، فكان يعاملهم بقسوة، ما كان يرحم حدا. حافظ أسد يتعامل بمنطق إما أن تكون عدو وإما أن تكون موالي كليا. كان سبب ذهابنا لتدمر هو على أثر مساومة أمنية، فمن رفض هذه المساومة أو من أبدى موقف لا يعجب اللجنة الأمنية تم اقتياده إلى تدمر. بتدمر التعذيب مستمر، حتى لما ما يجي السجان أو الجلاد يقتلنا ضرب على أجسادنا، كانت حالة الخوف معشعشة في النفوس، هي لا يمكن أن يتمها. مفردات التعذيب، في التعذيب في المأكل، في المنامة، في المشرب، حتى لما الواحد يروح على دورة المياه هذا هم كبير من هموم تدمر. حتى أثناء النوم كثرة الازدحام، إضافة لأني واحد تحته ما في يعني فرشة أو شيء شغلة، وإنما ينام على عازل، ننام بطريقة علب السردين، راس ورجل. 6 سنوات متواصلة، هي سميها مساحة زمنية كلها مليئة بالعذاب. الأمل بالحرية ما فقدته على الإطلاق، حتى في أشد حالات العذاب والمرارة في سجن تدمر كانت نوافذ الأمل مفتوحة في داخلي يعني، وكان عندي فسحة كبيرة من الخيال اللي من خلاله أنتقل لعالم هو غير عالم السجن تماما. إحدى هذه النوافذ هي الشعر. لا يوجد أوراق، لا يوجد أقلام، ولكن هناك الشيء السائد داخل سجن تدمر هو الاعتماد على الذاكرة والثقافة الشفهية. يعني أنا بسجن تدمر دائما أول ما يخطر على بالي إني كيف كان الرواة القدامى في عصر التدوين وقبل في العصر الجاهلي، كيف كانوا يحفظوا مثلا آلاف الأبيات من الشعر والعديد وأيضا عشرات الآلاف من الأحاديث. أنا أتذكر قصيدة كان لها وقع شديد في نفسي، كتبتها بسنة 98 في صباح عيد الأضحى بتدمر. بعد ما اجوا السجانين وقتلوا اللي قتلوه وخلصوا وجبة التعذيب وراحوا، وأنا بارك مسترخي، فتذكرت قصيدة المتنبي: عيد بأية حال عدت يا عيد، لأمر مضى أم لأمر فيك، أو بما مضى أم لأمر فيك تجديد، على طبعا نفس الوزن ونفس القافية. واقدم بصدرك
أم لحن وتغريد، سران في الروح أم جرح وتنهيد. ليت الأحبة خلف البيد موعدهم، ليت الأحبة خلف البيد موعدهم، لكنت آمل أن تدنو المواعيد. جف الإباء حزينا في محاجره، فالذل منتشر والعز مفقود. فاهنأ حظيت بأحزاني وما وسعت، ودون ذلك من قولي فمردود. واصبر فديتك عل الفجر موعدنا، فالصبر في النفس يوم الروع محمود. الشعور بالحاجة إلى المرأة هو شعور فطري ملازم للإنسان، ليس شعور بيولوجي منشأ بيولوجي، وإنما هو أيضا وجداني ونفسي. تعيش معه على المستوى الخيال، وهي غالبا ما تكون المرأة المتخيلة وليست المرأة الموجودة يعني على حيز الواقع. هذه المرأة المتخيلة هي أحيانا تنطق وتحكي وبتبادلوا المشاعر وبتبادلوا الأحاسيس، وعم بيحرض أيضا بنفسك، يحرض أفكار، يحرض مشاعر. إذا هاي العملية هي ما هي عملية مجانية فقط للتعويض عن الفقد، وإنما هاي عملية منتجة، أو سميه الخيال الإنتاجي مثل ما يسميه الناقد كولدريج. كنت أشتاق كثير أشوف أمي، أحن لوالدتي يعني. كان وجهها ما يغيب عني على الإطلاق. ريحة والدتي، حتى ريحة والدتي بعد 15 سنة من السجن ما كانت تفارقني. كنت أشتم ريحتها، حفظان الرائحة تماما، حفظان ملامحها، حفظان مشاعرها عايشة بنفسي. يجوز لطبيعة العلاقة اللي كانت بيناتنا، لكن أيضا الشيء اللي عزز هذه المشاعر إن هي اعتقلت يوم بسببي. ما يكفي أني عذاب والدتي وهي خارج السجن أيضا يعني تعتقل وتجي لي هالمكان، لي مكان فرع التحقيق يعني أمام صلف السجان وقذارته وجبروته. أكون في الحقل أعمل، وكانت تأتي تمشي مسافة 3 كيلومتر أو 4 كيلومتر على الأقدام وهي حاملت لي الأكل. تقول لي يا ابني أنا جبت لك غدا، علما أني أنا كان موجود معي الأكل يعني ما بحاجة، ولكن ما كانت تتحمل. أتذكرها لما كانت تجيني جتني زيارة على سجن عدرا مرة أول ما التقينا. كانت كبيرة بالسجن قبل ما تتوفى، كانت حاملة أغراض على رأسها وعلى ظهرها وعلى بكل ما تاركة من جسمها مكان وما هي محملة أغراض. قلت لها ماما ليش متعذبة يعني، ليش جايبة؟ قالت لي بالحرف الواحد كلام ما بنساه: ابني لو يطلع في ايدي أحمل لك الدنيا كلها وأجيبها على السجن، بحمل الدنيا. الساعة 5 بالضبط سمعنا من خلال المآذن الجوامع بمدينة تدمر كان فيها قرآن، صوت قرآن. حسينا أني في شيء غريب. نظرت للسجان، شفت السجان لابس اللباس الميداني الكامل. الساعة 6 صباحا استيقظنا، صارت فترة استيقاظ. عادت الجوامع من جديد تكبر، فسمعنا صوت واضح من أحد الجوامع يقول بالحرف الواحد: كل العسكريين في مدينة تدمر إلى الساحة العامة
من أجل مسيرة حدادا على روح فقيد الوطن والأمة الرئيس حافظ الأسد. عند ذلك أدركنا وعرفنا أني حافظ الأسد مات. طبعا هاي اللحظة كانت من اللحظات الأعنف في سجن تدمر. كل الناس جدد الأمل فيها أني معناته بدنا نطلع من السجن. لكن تقريبا بعد 15 يوم عرفنا أيضا أن بشار الأسد هو صار رئيس بدل أبوه. كانت يعني لحظة إحباط شديدة ولحظة انتكاسة. يعني كنا بعض السجناء زملائنا يقولوا يا ريت مو دريانين إني ميت ومو دريانين إني صاير ابنه. احنا آخر دفعة 80 واحد بقينا في سجن تدمر. آخر سيارة تطلع تحمل معتقلين وتطلع من سجن تدمر بتاريخ 11 آب 2001، لما تركت خلفي سجن تدمر وصرت خارج السجن، علما أني أعرف أني رايحين على سجن آخر صيدنايا، ولكن مع ذلك كانت لحظة غبطة من الداخل شديدة أني انتهينا من هذا الجحيم اللي هو سجن تدمر. لما وصلنا سجن صيدنايا هنيك، أول ما ارتفعت عيني ارتفعت إلى السماء، لأني طيل مكوثنا بسجن تدمر المعتقل ممنوع يطلع على السجان أمامه وممنوع يطلع للأعلى، يا إما مطمش يا إما بده ينظر للأسفل. بتاريخ 13/11 الساعة 8 إلا ربع مساء اجى السجان فتح لي الباب وقال لي تعال، ما حكى ولا كلمة. فطلعت وقفت على باب الفرع. أنا بعد 15 سنة لا أعرف من دمشق شيء يعني. اجاني العسكري الحارس على باب قال لي لشو واقف، يلا روح امشي، ممنوع، ما بعرف شو، لشو واقف، باله اني انا جاي يعني مار عابر. طيب قلت له يا اخي انا موقوف قديم هون، اذا فيك تساعدني تقول لي وين بيوقفوا التكاسي او تجيب تاكسي. فكان صاحب نخوة هذا العسكري، يعني لما سمع اني انا معتقل 15 سنة فصاح لزملائه تعوا شوفوا هذول صار لهم 15 سنة بس سجن، وصاروا يتفرجوا علينا كأني نحن يعني مستحاثات قديمة. طريقي من دمشق وحتى وصلت منبج كنت أدور بدوامة ما استطعت بتفكيري أخرج خارجها على الإطلاق. أقول بيني وبين نفسي هل سأجد والدتي تستقبلني أم هي ماتت غادرت الحياة؟ أحيانا أقول بلحظة هيك تفاؤل جارفة، أقول لا أكيد رح تفتح الباب وهي أول من تستقبلني. يعني ماني شايف شيء في الدنيا، بس بدي أتأكد أني عجب والدتي هي موجودة ما زالت تنتظرني. إلا طبعا وصلت قرعت الباب، فتح لي الباب أخوي الأكبر، أخوي الكبير محمد خير، شبه أغمي عليه، ما عاد يعرف أربك، يعني ما ربط لسانه مثل ما بيقولوا، ما عاد يحكي. دخلت أنا على البيت، ما وجدت شيء في البيت من العائلة القديمة، من عائلتي القديمة. الناس هن بيسلموا علي وأنا أتلفت بالبيت أبحث عن، كأني بدي أفتش زوايا البيت وأسأل كل زاوية إني أمي ما زالت موجودة ولا وينها. بعدين بنفس اللحظة يعني أمسكت بإحدى بنات أخي
وضميت على صدري قلت لها: أمي طيبة ولا ماتت؟ فصارت تبكي البنت يعني، فعرفت أني والدتي متوفية. وكانت هذيك الساعة يعني لا أستطيع توصيفها بدقة. الثورة السورية هي من أعاد للمعتقلين السياسيين اعتبارهم الحقيقي، لأن الثورة أعادت لنا كرامتنا، أعادت لنا الوجه الناصع للقضية اللي كنا نناضل من أجلها. الثورة السورية أعادت اعتبار لكرامة المعتقلين السياسيين، وأظهرت شرف القضية اللي كنا نناضل من أجلها، وحتمية انتصار الثورة السورية هذا ما لا أشك فيه إطلاقا. ظلمت كثيرا، نعم، ولكن لا أرضى أن أمارس الظلم أو أن يمارس الظلم على أي إنسان أو على أي كائن. أنا لو وجدت السجان الأمامي اللي كان يضربني، أنا ما ممكن أضربه لأني أنا ماني سجان. أحلم بأن يكون الإنسان السوري إنسان حر كريم كغيره من الكائنات الإنسانية اللي تعيش، يعيش بحرية بكرامة، تتوفر له فرصة عمل كريمة، بيحب أخوته، بيحب جيرانه، ما حد يمارس عليه الخوف. هذا ما أتمنى.